السلام عليكم ورحمة الله زبائننا الكرام. اليوم نعرض لكم جهاز ال H6 Pro من شركة ال xTool. طبعا ال H6 Pro جهاز لوحي اندرويد، شاشة 10 انش لو شايفين، بكاميرا مزودة والاشياء هذه كلها. طبعا بفحص جميع انواع السيارات وبيكشف اعطالها، ببرمج السيارات. طبعا في برمجة مرسيدس وبي ام وجولف واودي فوكس فاجن، كمية كبيرة من البرمجة بالفورد. يعني جهاز كامل متكامل، جهاز ال xTool H6 Pro. هي كرتونته الخارجية بتكون بالشكل هذا. تمام، جهاز رائع. اطلبوا الجهاز من شركة المهندس الشارقة الإمارات، 097150 1679410. جهاز بتميز عن الأجهزة الثانية من شركة xTool إنه فيه برمجة و coding مفتوحة بشكل كامل، برمجة مفاتيح بشكل كامل، برمجة عداد السيارة بشكل كامل، reset ات، service reset، function reset. حتى بتقبل بالمستقبل لو بدك تشبك معاه وصلة ال KC 1501 ال 501 اللي هي مالت المفاتيح، او اذا بدك تشبك معاه وصلة ال KC 100 تبعت مفاتيح الفوكس فاجن من شركة ال xTool. يعني بهذا الجهاز انت عندك كل شيء، فحص كامل، كشف اعطال كامل، برمجة مفاتيح وكل شيء. اطلب الجهاز من شركة المهندس الامارات الشارقة.